موقع شارع الفن، خلي خبرك يلمع. من كل قلبي بدي اتمنى لموقع شارع الفن النجاح الدائم والازدهار والانتشار الاوسع والاوسع، لانكم دائما عم تكونوا سباقين بالخبر، دائما عم تكونوا عندكم مصداقيه بكل الاخبار اللي بتنشروها. بدي احييكم من كل قلبي وبرغيكم ان شاء الله يا رب عبال كل سنة من النجاح والعطاء والتقدم. كل المحبة لكم، كل سنة وانتم بألف خير. عصر حملان، بحبكم كثير. مساء الخير. أنا اليوم كتير مبسوط لأنه عن جد عيدي، بعتبر عيد شارع الفن واللي صاروا اليوم 10 سنين، بعتبر هيدا عائلتي أسرتي، لأنه عن جد جان إنسان بيعقد وقليل نتلقى الناس مثل جان. جان حبيبي، أنا بدي أقول لك إنه أنا كتير بحبك أولا، وفي كتير ناس بيسألوني من وسط الفن بيقولوا لي دخلك شارع الفن إلك ولا لا؟ بلون أكيد مش إلي، بس أنا بحسه كأنه إلي. فأنت إنسان مميز جدا وتستاهل مش 10 سنين من نجاح والتألق، تستاهل 100 سنة إن شاء الله. ونحن دايما حدك ومنحبك ومنعزك لأنك من أنظف الناس. جنو، إن شاء الله بينعاد عليك يا حبيبي، عبال كل سنة بالصحة يا رب والنشاط، والمعايدة كمان لابنك يلي هو موقع شارع الفن. بتمنى لك الخير وبتمنى لهالموقع يتطور ويتطور، لأنه هو صادق مثل صاحبه. الله يوفقك يا جنو، وإلى لقاءات إن الله راد قريبة، وسلم على الجميع وبدعي لك بالتوفيق يا رب. شديا بدي أقول هابي بيرثدي. 10 سنين شارع الفن، 10 سنين ورا الفنانين، 10 سنين أحلى أخبار حقيقية وحلوة مرفقتنا ومتابعنا دايما جان فريسكو. بدي أقول لك مرسي، إن شاء الله بتتحقق أحلامك، وإن شاء الله بالنجاح الدايم، وإن شاء الله بأيام أحلى لشارع الفن وللفنانين ولكل لبنان. I love you. أرز الشدياء. بدي أقول أحلى هابي بيرثدي لجان فريسكور. ينعاد عليك جان، وإن شاء الله بالصحة والعافية يا رب، وشارع الفن يتألق أكتر وأكتر وأكتر. عقبال 100 لموقع شارع الفن، إن شاء الله 100 سنة نجاح واستمرارية، وتضلوا بهالتألق وبهالمصداقية اللي موجودة عندكم. سعد رمضان. سنة حلوة يا جان، سنة حلوة يا فريسكور. إلى الصديق الغالي الحبيب صاحب موقع شارع الفن جان فريسكور، بتمنى لك سنة مباركة، ينعاد عليك عبالمية يا رب، ونرجع نشوفك يا رب، نلتقى بالحجر المنزلي وما بعده كمان ونرجع نتلاقى. شكرا لدعمك دايما لقلي بالحياة، بتمنى لك الخير. بدي اقول لشارع الفن عبال 101 ان شاء الله يا رب. جون حبيب قلبي انت، الله يوفقك يا رب بكل شيء عم تعمله، وتضلك السباق وتضلك بهالهمة. انت بتعرف انك انت خي لي وغالي علي كتير. جون عبال 100 ان شاء الله، ولشارع الفن وبالاستمرارية. هابي بيرثدي تو جون، هابي بيرثدي فريسكور، هابي بيرثدي، هابي بيرثدي، هابي بيرثدي تو يو. ان شاء الله كل سنه وانت سالم جان حبيب قلبي، وان شاء الله بيبقى شارع الفن دائما بينقلنا اخبارنا الحلوه ومعنا على طول، وتابعوني على شارع الفن. كل سنه وانت بخير يا جان، نعد عليك ان شاء الله وسنه سعيده، وان شاء الله السنه الجايه احلى واحلى واحسن ان شاء الله. انا والله اليوم عرفت الا بالصدفه انه عيد ميلادك اليوم، لكن يا رب ان شاء الله السنه الجايه تكون سنه جميله عليك وايام حلوه على الكل ان شاء الله باذن الله. حبيت عايدك حبيبي، وعقبال 100 سنه دياب متعب. هلو، بدي اتمنى لموقع شارع الفن كل عيد وانتم بالف خير، وان شاء الله يا رب عقبال 100 سنه. وخي جون بدي عايدك، بدي اقول لك هابي بيرثدي وبحبكم كثير، وان شاء الله يا رب تضلوا تتابعوا كل اعمالنا عبر هالموقع الحلو. جوزيف عطية، شكرا. من 10 سنين أنشأ جان فريسكور موقع شارع الفن، وكان إلي حظ أنه كنت وزير للسياحة وكبني بكل
ايامي بالوزارة كان ناشط نابض محب معطاء وغير متطلب، وما نقل الا الاخبار الحلوة، الاخبار يلي بتعطي صورة حلوة عن لبنان. اليوم بعد 10 سنين عم يحتفل جان بعيدين، عيد مولده وعيد الموقع. انا بعيد وبتمنى له مزيد من النجاح والتألق، وان شاء الله بحقق كل احلامه، ولموقع شارع الفن ان شاء الله بيصير على مستوى العالم العربي كله، لانه جان بيستاهل كل خير وكل محبة. كل عام وانت بخير جان حبيبي، ميلادك سعيد واقبال المية حبيبي، ويا ربي تحقيق كل امانيك المؤجلة. اخوك مرتضى النجم. موقع شارع الفن عقبال 100 سنة يا رب، ينعاد عليكم وينعاد على المؤسس جان، يعني تضلك تقدمنا الاخبار الحلوة وتضلك مجتهد، برافو عليك. انا بعرفك من 10 سنين ابداي، وما في تصوير غير ما بتكون، ما في خبر غير ما بتغطيه، برافو عليك والله يوفقك وكل الدعم لكم يا رب عقبال 100 سنة. سنة حلوة يا جان، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جان، سنة حلوة يا جميل. كل سنة طيب يا جو، وقبل 100 سنة موقع شارع الفن دايما منور ودايما كده بتمتعنا بحاجات كتير. كل سنة وانت طيب، عقبال 100 سنة يا حبيبي.